بنتواصل معاكم من خلال برنامج المدير الفني. بالنسبة طبعا للمباراة اللي فاتت مع سموحة، الحمد لله طبعا ان انجزنا الثلاث نقاط في هذه المباراة. كان مهم جدا طبعا خلال مشوار البطولة وخلال تاني اسبوع لينا في مسابقة الدوري العام. مهم جدا طبعا ان انت بتخطو الخطوات بثبات. ثلاث نقاط مهمين جدا في كل مباراة، خصوصا طبعا في الغيابات وفي الظروف الغير طبيعيه اللي احنا عايشين فيها. بالنسبه للمباراه طبعا بشكل اجمالي مرضيه، شكل مرضي يعني، خصوصا الشوط الثاني. طبعا في تاثر بغياب اكتر من عنصر في صلب التيم او هيكل التيم الاساسي. لكن في نفس الوقت برضو انا بحيي طبعا مجموعه اللاعبين اللي لعبوا، اللي ادوا بروح عاليه جدا، ادوا اللي مطلوب منهم بنسبه كبيره جدا. اللي عايز اقوله كمان ان اهم ميزه او اهم سمه بتميز اللقاء او الاداء اللعيبه هي الروح العاليه جدا اللي ادوا بيها، معدلات الجري، المجهود اللي اتبذل خلال المباراه. لكن طبعا فنيا او كاداء في احسن من كده، ويمكن انا اتكلمت معاهم وطلبتهم ان في احسن من كده ان شاء الله الاسابيع اللي جايه يبقى في اداء احسن من كده. فبتمنى ان شاء الله ان يبقى الاداء بيستمر وبيتحسن من خطوه لاخرى، خصوصا ان مجموعه اللعيبه اللي بيلعبوا بقى لهم فتره كبيره جدا ما كانوش بيشتركوا نتيجه طبعا بطوله افريقيا، وما كانش فيه مباريات محليه، فكان طبعا التركيز كله على المجموعه اللي هي ماشيه بشكل ثابت في لقاءات بطوله افريقيا اللي فاتت. فبتمنى ان شاء الله ان طبعا العناصر اللي داخله جديد، عايز اقول تبدا من مباراه لاخرى تبدا تاخد حساسيه الملعب، تاخد رتم الماتشات، تاخد حساسيه التجانس، كمان التجانس ما بينهم وبين بعض من خلال اللقاءات القادمه ان شاء الله. بالنسبه طبعا لعبد الله السعيد، كلنا شفنا المباراه السموحه، كان فعلا اداؤه مميز، قدر يحرز هدفين، هدف من كره ثابته والهدف الثاني كانت متابعه جيده جدا من الفاول اللي لعبه شكري. اللي عايز اقوله ان عبد الله السعيد بيأدي دور كبير جدا مع الفريق في مباريات افريقيا اللي فاتت. كان عنده واجبات وعنده التزام كبير جدا سواء في الناحيه الدفاعيه او في الناحيه الهجوميه. ودي يمكن كانت بتدي انطباع شويه للجمهور ان عبد الله مش بيأدي بشكل كويس، لكن هو وجوده مهم جدا في الفريق. مباراه سموحه ادى بشكل كبير، مش هو بس، يعني في اكتر من عنصر ادوا بشكل مميز جدا، سواء شريف اكرامي من ورا، اعتقد انه كان ليه دور كبير جدا في يعني خروجنا بالثلاث نقاط. جمعه ونجيب من ورا، سعد سمير برضو ادى بشكل كويس جدا في مركز جديد عليه اللي هو مركز الباك رايت. قدر ان هو طبعا نتيجه الظروف والغيابات، لان شهاب عي مننا قبل المباراه بيومين، وبالتالي لجأنا لاحمد نبيل منجه في قلب الملعب او في وسط الملعب الدفاعي، ودفعنا بسعد سمير في الباك رايت. شديد ماشي بخطوات ثابته، لكن اتمنى ان بطالبه ان يبقى احسن كمان وعنده اداء احسن من كده. فعبد الله السعيد كان من العناصر اللي كانت مميزه، تفوق على نفسه في اللقاء الاخير مع سموحه، وفي نفس الوقت نتمنى ان شاء الله ان هو يخطو خطوات ثابته. نتمنى ان هو يبقى عنده احسن من كده، وعنده كوره يقدر يأديها احسن من كده، عنده مجهود يقدر يأديه احسن من كده. وهو ده اللي ان شاء الله هنشوفه الاسابيع القادمه ان شاء الله. بالنسبه طبعا لاداء الشوط الثاني، احسن نسبيا من اداء الشوط الاول، ودي راجعه لعده اسباب، اهمها طبعا ان احنا بدانا نستحوذ على الكره بشكل كويس. دي نقطه كانت مهمه جدا، حته الاستحواذ والنقل دي نقطه كانت مهمه جدا. اللي عايز اقوله كمان ان يعني معدلات الجري او الضغط اللي بيتعمل من رباعي نص الملعب، سواء تريزيجيه او مانجا مع عبد الله السعيد وشكري، كل الفترات اللي هي بيتعمل فيها الضغط من فوق، وبيتعمل حته عايز اقول الاستحواذ بعد الضغط، لان انت بعد ما بتضغط بتقدر تستحوذ او تقطع الكره او بتمتلك الكره، وبالتالي لابد ان انت ما تخسرهاش بسهوله. هي دي ادتنا حته افضليه شويه. يمكن بعد اندفاع فريق سموحه لتعويض الهدفين، اعتقد ان كان في مساحات في خط ظهرهم اسفرت عن يمكن اكتر من فرصه، منها الفرصه بتاعت دومينيك، لكن طبعا ما قدرش يحرز الكره اللي عملها له عبد الله السعيد جاهزه.
فنتمنى ان شاء الله ان يعني دائما يبقى المباراه كلها باداء واحد برتم واحد. ال 90 دقيقه ما يبقاش الشوط الاول او الشوط الثاني. لكن برضو لابد ان نلتمس العذر مجموعه اللعيبه اللي بتلعب، لان عندك 7 لعيبه. يعني لو استثنينا شريف وجمعه ونجيب وعبد الله السعيد، بقيه اللعيبه كلها ما كانتش بتشترك بصفه مستمره في المباريات الماضيه، وبالتالي لابد ان نلتمس لهم العذر بعض الشيء. ومن اسبوع لاسبوع من المباراه الاخرى نتمنى ان شاء الله ان هم يبقى الاداء احسن، يبقى فتره استمرار الاداء الجيد اطول خلال ال 90 دقيقه. بالنسبه طبعا لاستعدادات لمباراه امبي، احنا يعني رجعنا من سموحه من اسكندريه يوم السبت، الحد خدنا راحه، اشتغلنا الاثنين على طول تدريبات. الفترات طبعا قريبه، يعني 3-4 ايام بين المباراه والاخرى، فبالتالي التدريبات كلها خفيفه. لكن طبعا بندرس فريق امبي، اتفرجنا عليه مباراته اللي فاتت. فريق امبي من الفرق المميزه جدا، دائما لقاءاتها مع النادي الاهلي بتبقى لقاءات قويه فيها نديه، فيها سرعه في الاداء. وهم فعلا يمكن تيم امبي السنه دي عنده معدلات اعمار صغيره في السن، نزل بالمعدل بتاع الاعمار للاعيبته. معظم لاعيبته صغيرين في السن، جداد، عنده اكتر من عنصر لاول مره بيظهر مع فريق امبي السنه دي. فادائهم طبعا بشكل مميز، عندهم جهاز فني على مستوى عالي، ونتمنى ان شاء الله ان احنا نكون موفقين في المباراه ونقدر ان احنا نحقق نتيجه ايجابيه، خصوصا ان فريق امبي زي ما انا قلت في بدايه كلامي من الفرق اللي بتلعب مباريات كبيره جدا قدام النادي الاهلي، وعنده حافز ودافع ان هو يعمل مباراه قويه قدام النادي الاهلي. بالنسبه طبعا عندنا اكتر من عنصر رجع للتدريب معانا ودخلوا معانا يمكن اليومين اللي فاتوا، زي شهاب اتحسن حسيت يعني الدور اللي كان واخده، الحراره بالبرد بحساسيه في صدره، قدر ان هو يتمرن معانا اليومين اللي فاتوا. شريف عبد الفضيل دخل معانا، يمكن ما دفعتش بيه في مباراه سموحه نتيجه ان هو دخل معانا في وقت يعني قبل المباراه بوقت قليل جدا، يعني كنت مهم جدا احافظ على ان هو ما يعني اذا فرصه جت انه ما يشتركش في مباراه سموحه، على اساس ان نطمن عليه. سيد معوض دخل معانا التدريبات الجماعيه بقاله دلوقتي يومين وماشي بخطوات ثابته. ايضا فتحي اتمرن معانا لسه برضو التدريبات الجماعيه، اتمرن معانا امبارح والنهارده. فنتمنى ان شاء الله لسه موضوع دخول العناصر او عوده العناصر اللي كانت بتعاني من الاصابه لسه دي هنحسمها بكره. لكن كويس ان رجع لنا 3 عناصر من الاصابات بتاعتنا. يتبقى طبعا لسه في انتظار شهاب في انتظار حسام عاشور من اللعيبه اللي ليهم يعني من نقاط القوه في نص ملعب النادي الاهلي، بالاضافه لرامي ربيعه، بالاضافه لعماد متعب، وليد سليمان. عندنا لسه عناصر، ابو السعود، احمد عادل، كل العناصر اللي هي مصابه في انتظارها. ونتمنى ان شاء الله، يمكن احنا خدنا قرار كمان ان احنا نكثف لهم العلاج، هيبقى فترتين في اليوم مش فتره واحده، ودي عشان نعجل بيه عودتهم للملعب، وايضا نزود عدد الجلسات او عدد ساعات الجلسات التدريبيه بالنسبه لتاهيلهم على اساس يعودوا بسرعه يعني. يعني بالنسبه لموضوع احمد فتحي، طبعا احمد فتحي مرشح للجائزه احسن لاعب محلي من قبل الكاف، وطبعا اتكلم معايا في سفره يوم الخميس. طبعا انا بالنسبه لي احمد فتحي كده كده يعني لسه داخل معانا، فطبعا بقاله فتره طويله جدا، يمكن اخر مباراه
في كاس العالم للانديه، يعني من يوم 18 ما اشتركش معانا، داخل تقريبا على 3 اسابيع اهو. فهيبقى وجوده صعب جدا طبعا في مباراه امبي. فطبعا في نفس الوقت ما اقدرش ان انا يبقى مرشح لاعب لجائزه هتساهم بشكل كبير جدا، سواء لاحمد فتحي ذات نفسه، شرف كبير ليه ان هو يبقى من ضمن المرشحين لاحسن لاعب، او حتى للنادي، يعني حاجه كويسه برضو للنادي ولمصر، لان لاول مره بيترشح 2 لعيبه، ابو تريكه واحمد فتحي. فنتمنى ان شاء الله ان هو يكون ليه حظ و يعني يفوز بالجائزة. لكن في نفس الوقت سفره هيبقى مؤكد يوم الخميس ان شاء الله، وهيعود يوم الجمعة صباحا ان شاء الله. بالنسبة لأحمد خيري طبعا رجع الحمد لله من ألمانيا ونفذ برنامج لمدة 3 أسابيع هناك، برنامج ناجح جدا، قدر ان هو يقطع بيه شوط كبير قوي في رحلة العلاج بتاعته. يوميا بيجي بيعمل التدريبات والجلسات بتاعته التأهيلية. ان شاء الله يعني خلال الاربع اسابيع القادمه اعتقد ان هو ممكن يكون يبدا بقى شغل الملعب بشكل تدريجي، على اساس ان ممكن يعني في منتصف فبراير ان شاء الله يكون ليه حظوظ مع الفريق ويبدا يخش مع الفريق ان شاء الله. بالنسبه طبعا للجائزه الشيخ محمد بن راشد اللي فاز بيها النادي الاهلي والابداع الرياضي، طبعا بنشكر طبعا الشيخ محمد بن راشد، بنشكر دوله الامارات الشقيقه، وفي نفس الوقت ده شرف للنادي الاهلي انه يفوز بهذه الجائزه. هو نتاج مجهود طبعا لكل المسؤولين اللي بيعملوا في النادي الاهلي، واللي بيقدموا الشكل اللي بيظهر بيه النادي الاهلي، الشكل اللي هو يعني مشرف ويجعل النادي الاهلي يفوز ببطولات كتيره وبجوائز متعدده. فطبعا شرف للنادي الاهلي انه يفوز بهذه الجائزه، وفي نفس الوقت مسؤوليه كبيره على كل المسؤولين وكل من يعمل في المنظومه والمؤسسه بتاعه النادي الاهلي، انه لابد انه يحافظ على هذا المستوى، لابد ان يبقى فيه يعني تمسك بالمبادئ والاسس والنظام اللي ماشي عليه النادي الاهلي، ويعمل على تحسينه في المستقبل. نتمنى ان شاء الله ان النادي الاهلي يفوز بالقاب قادمه وبجوائز قادمه، لانها كلها بتزيد وبتجسد مسؤوليه النادي الاهلي، اسم النادي الاهلي الكبير سواء في الدول العربيه او في الشرق الاوسط او حتى في افريقيا. نتمنى مزيد من الجوائز. وفي مرة تانية طبعا بشكر دولة الإمارات الشقيقة، وبصفة خاصة طبعا الشيخ محمد بن راشد. بالنسبة لعماد متعب الحمد لله طمنا طبعا، الدكتور اتعمل أكتر من إشاعة في اليومين اللي فاتوا، وفي نفس الوقت اطمنا من خلال الإشاعات دي وبتشخيص طبعا دكتور إيهاب إن شاء الله عماد خلال 3 أسابيع هيعود للملاعب. يمكن بالكتير بكرة أو يوم الخميس إن شاء الله هيبدأ يجري جري متدرج، ويبدأ في أحماله التدريجية اللي بيها إن شاء الله خلال من أسبوعين ل3 يعود للفريق. وده يعتبر بالنسبة للإصابة اللي جات لعماد يوم 26 مباراة الإنتاج، يعتبر فترة جيدة جدا لعودته للملاعب. وبالنسبة لعماد انا لامس فيه اصرار وعزيمه قويه جدا ان هو يعود تاني ويحاول ان هو يخش تاني ويحط رجله تاني في التيم. لابد ان نعترف طبعا بعض الظروف اوقات بتيجي معانده لعماد في حته الاصابات، لكن هو عنده العزيمه وعنده الاصرار انه يعود تاني، وكلنا في انتظاره، لان عماد من اللعيبه الهدافين، من المهاجمين المميزين جدا في النادي الاهلي وايضا في المنتخب. يعني فور تجهيزه واشتراكه بشكل دائم اكيد هيبقى ليه دور مع منتخب مصر. فنتمنى ان شاء الله ان هو يعود لنا بالسلامه ويبدا يخش التدريبات الجماعيه ان شاء الله. في النهايه طبعا مش هنسى اشكر جمهور النادي الاهلي، لان فعلا الجمهور ده ورانا على طول. مش عايز اقول ان يمكن في التدريبات السابقه حضر الجمهور شجع اللعيبه بشكل كبير جدا. مش عايز اقول انه يعني كل اللعيبه عملوا تدريب قوي جدا في وجود الجمهور. عايز اقول ان هم نادوا على اللعيبه كلها، لدرجه ان يعني بعض اللاعبين اللي بقالهم يمكن فتره قليله قوي، خصوصا اللاعبين الصغيرين في السن الشباب، اول مره كانوا يشوفوا بقى الجمهور وهو جاي لهم في التدريب. فطبعا كان ظاهر جدا عليهم التأثر، كان ظاهر جدا عليهم مدى المسؤولية، السعادة
اللي شايفين جمهور كبير زي جمهور النادي الاهلي بيحضر تدريب، مجرد تدريب، لكن جم باعداد كبيره جدا. فعايز اقول ان بشكرهم، ودائما نتمنى ان هم يكونوا في ظهر النادي الاهلي على طول، وورا النادي الاهلي على طول، وورا فريق النادي الاهلي، بيشجعوا اللعيبه باستمرار، لان دائما جمهور النادي الاهلي هو علامه ونقطه مميزه جدا في تاريخ بطولاته وفي تاريخ مشواره مع الفريق الكره. فنتمنى ان شاء الله ان هم يكونوا خير داعم لينا ومساندين لينا. ويمكن كان رؤوف بالصدفه كانت اول تدريب ليه، ففعلا انبهر يعني من قوه التشجيع، من العدد اللي جم بيه في المدرج في ملعبنا هنا. فنتمنى ان شاء الله ان هم يكونوا مساندين لينا على طول، نتمنى ان هم يكونوا ورا الفرقه، ونتمنى نكون عند حسن ظنهم، ودائما بنسعدهم ان شاء الله بالنتائج والبطولات اللي هم منتظرينها مننا ان شاء الله.